صباحو. اليوم راح نسوي أسهل وأسرع وأطيب فطائر بدون تخمير، بدون انتظار، نعجن ونحشي. رشة زيت زيتون حوالي ثلث كوب تقريبا. نعجن. هاي العجينة مالتي راح أغطيها شوية بين ما أحضر الحشوات. راح أحشيها إما لحم وكراث، بدل البصل نحط كراث بدون أي بهارات، حتى فلفل أسود ما أحط، بس ملح. والحشوة الثانية جبن عرب ويا نعناع fresh. يعجبكم سبيناخ وموزاريلا، يعجبكم potato ومعدنوس، كيفكم. هاي ام الجبن. أحسدها بغير طريقة حتى تميزوها عن الكراث واللحم. ألفها مثل الكليتشة مال الجوز اللي احنا دائما نجي. هسه نقليها. شوفوا القطع شلون انفخت، شوفوها. هاي الفطاير مالتنا خلصت، سهلة وبسيطة وطيبة. علينا وعليكم بالصحة والعافية.